زي أي هاوي نجارة كنت محتاج بنك أو ترابيزة أقدر أشتغل عليها، فدورت على تصميمات على النت لحد ما استقريت على التصميم ده. رسمت البنك عشان أعمله بالمقاسات اللي تناسبني. هتلاقي لينك فيه المقاسات في وصف الفيديو. البنك عبارة عن رجول متجمعين من قطعتين خشب بينهم زاوية 90 وصندوقين وقرصة من كونتر الطبقات 24 مللي. استخدمت خشب موسكي 2 بوصة في 4 بوصة. اشتريت الخشب ومسحته في الورشة عشان لسه معنديش ماكينة تخانة. جمعت الخشب وابتديت أقطعه مع بعض عشان أبقى ضامن إن كله مقاس واحد. طبعا لو عندك منشار رأسي يبقى أفضل. قطعت الخشب على المقاسات اللي في اللينك تحت. ارتفاع البنك في الآخر هيبقى 85 سنتي وطوله 144 وعرضه 78. ابتديت أجمع الصندوقين اللي هيشيلوا القرصة والرف. استخدمت هنا 2 كورنر كلامب اللي هما بتقدر تجمع بيهم زاوية 90. بعدين خوشت مكان المسامير ببنطة أقل من مقاس المسمار وبعدين ربطت بالمسامير. وبعدين جمعت الرجول بمسامير 7 سنتي. كان المفروض تبقى 10 سنتي بس ما كانش عندي الحقيقة مسامير 10 فجمعت ب7. ابتديت أثبت ال4 رجول في الصندوق الأول. ده الصندوق اللي هيبقى من فوق لما أقلب البنك. جبت 4 قطع خشب قد بعض وثبتهم في الرجول عشان أحمل عليهم الصندوق التاني. بعدين ثبت الصندوق في الرجول. جبت الزوايا الحديد اللي هثبت بيهم قرصة البنك واستغليت إن البنك قاعد على لوح كونتر يعني سطح مستوي، وركبت الزوايا في مكانها عشان أبقى ضامن إن مفيش واحدة طالعة أو واحدة نازلة. بما إن الورشة عندي صغيرة فحبيت إن أنا البنك بتاعي يبقى بعجل عشان أقدر أحركه من مكان لمكان. طبعا العجل ده بفرامل. بعدين ابتديت أعلم أماكن مسامير العجل في الرجول. بعدين خرمت أماكن المسامير اللي أنا علمتها بتاعة العجل. وحطيت سوبر جلو. وبعدين ركبت صامولة دودة مكان كل مسمار عشان أربط فيها المسمار. وبعدين ربطت العجل في مكانه. وأخيرا قلبت البنك.
ابتديت اقطع الرف من لوح MDF 18 مللي، وبعدين قطعت القرصة من كونتر الطبقات 24 مللي. حطيت الرف في مكانه، وثبته بمسامير 3 سنتي. بعدين حطيت القرصة في مكانها وسنترتها. وبعدين ابتديت اربط المسامير في الزوايا اللي كنت مركبها علشان اثبت القرصة من تحت وما يبقاش فيه اي مسامير باينة من فوق القرصة. اخر خطوة علشان اعمل الورك بنش دوج هولز، دورت كتير على النت على جيج بتساعدني انها تطلع مظبوطة. لقيت حد حاطط التصميم بتاع الجيج دي وان انا اقدر اطبعه على طبعة ثلاثية الابعاد او 3D printer، فطبعتها عند واحد صاحبي عنده 3D printer وابتديت اشتغل بيها. بتبتدي تثبتها بالكلامبات، وتبتدي تحط المساعد اللي بيخلي البونطة تفضل عمودية وانت بتخرم عشان تبقى متأكد انك بتخرم بزاوية 90. طبعا استخدمت هنا بونطة 20 مللي. هتلاقوا اللينك بتاع الجيج دي والفيديو اللي بيشرحها بتاع الشخص اللي عامل الجيج اصلا في وصف الفيديو تحت. معلومة مهمة بقى وانت شغال بالجيج دي، خلي بالك انها بلاستيك في الاخر والبونطة بتبقى سخنة مكان التخريم المستمر بيها، فلازم كل شوية توقف علشان البلاستيك ما يسحش وتلاقي شكل الجيج اتغير. كده ابقى خلصت البنك، مش فاضل بس غير تركيب القواشيط والفينش، وده ممكن نبقى نعمله في فيديو تاني ان شاء الله. اتمنى الفيديو ده يكون عجبكم، وما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للقناة علشان تشوفوا كل الفيديوهات اللي جاية.